ما عرفت، انا عارف توريني تيا، فهمتي؟ على دابا تيا في نظرك كتصحابي العيالات اللي كيدويو مع الرجالة كيدويو معاهم بفمهم، راه غتلبسي جلابه évasée راك دويتي مع الشرق الاوسط في خبارك. ها اختي، اي الله يحفظك، هو ديك الحلة ديال الجلابه مع من كدوي؟ انت راك دويتي مع الدرب كامل. انت كتصحابي الهضرة مع الراجل تلقاوك شاده بحالك وكتهضري معاه، لا راه ماشي هي الهضرة اللي كندويو عليها حنا، فهمتيني؟ يلا سيري الله يسهلك، يلا قادي راسك وغادي تشوفي واش غيتبدل ولا ما غيتبدلش. بدلي حتى الطريقة ديال اللبس ديالك وديري شي زيف على راسك. ايوا واش تي بغيتي؟ ياك تي باغاه ومقتنع بداك الشيء اللي بيه، بغيتي تريحي باش ما يبقاش ظالمك حيت انت مسكينه مضيليمه، ياك؟ ايوا ديري هادشي اللي قلت لك وشوفي واش غادي يجلس ويدخل سوق راسو ولا لا. وانتي منوضه ليه العافية في قلبه، كاينه ولا ما كايناش؟ شوف انا ما غنلومكش على هادشي حيت هو يستاهل، حيت هو مادام جاي عندك اعطي لمو، هو ما غيتساق مع حتى وحده من بحالك انت، حيت انا كنعرف واحد النوعية خاصو يبقى شاعل ليه العافية في قلبه وفي عقله، يلا يشد الطريق. شي وحده مسكينه اللي غتقول ليه ها الماء وها فهمتي، بدا توريه، لا هذيك ما كيرتاحش ليها هو، فهمتي؟ تي زهواني وهو اكثر منك، هو فاه هذا هو الزهواني. الزهواني ما تقادو على وحده عينيها مفرقعين. الله يسهل عليك. قلت لك جوج حلول اللي قلت لك راهم هادوك، بلا ما تبقاي ديري فيها مضايلين، حيت انا عارفك ماشي مضايلين. صافي يا الخبث راه كامل عندك. ايوا نو توريني تيا تجارب اللي دزتي بهم راه عارفه اش كديري مزيان. عاود تبقاي تقولي انا والله ما كنهضر. دابا خوفي عليك لا شديتي مع الطريق ما غتبقايش تباني ليه، والله العظيم ما غتبقاي تباني ليه. انا عارفه شنو كاين، تشدي مع الطريق صافي يولي يطلع لك من الشرجم. عطيني تعليق. عبد الصمد الله يحفظك ليا اخويا، راجلي تبدل عليا ومورا الولادة وليت ندوي يقول لي سكتي وما حامليش اش ندير معاه، يا ربي تجاوبني. وانا قلت لكم على الولادة والاضرار ديال الولادة، ودابا المراة مسكينه كتمر من دابا خاص واحد مجموعة من الرجال يولي عندهم الادراك بالتغيير اللي كيطرا المراة ملي كتكون فترة الحمل وفترة الولادة، فهمتي؟ هاد الامر هذا كيدير واحد المشكل على نفسية الراجل، فهمتي؟ وما كتبقاش عنده واحد الشهوة تجاه مرته. هاد الشهوة كيفسرها هو بان قدرته ما بقاتش، كيبغي يجرب، كيطيح في الفخ، كيبغي يجرب، فهمتي؟ كيتيستي راسو. ملي كيتيستي في راسو كيلقى عمتي الباطرونه جالسة نعاود لك تبكي، فهمتي؟ stage الحدان بينك وبينه، ماشي في الزين، في العقل وفي الهضرة، فهمت؟ صافي كيولي عاجبو داك الهيت، كتولي تباني ليه تيا غلطه. هذا هو اللي كاين. ال message راه واصل للرجاله. امتى كيطيح في الفخ؟ امتى تقريبا غيشتت العش، غيشتت العش تا يا انت توقفي على رجل وحده تقولي ما بقيتش ما نكمل معاك، يا يقلالو فلوسو. تما الراجل فين كيجيه واحد الادراك على انه ماذا طرى واشنو واقع، ياك؟ وحنا رجاله صنتيه مزيان بصفة عامة، حنا رجاله ملي كتبعثر الاوراق عندنا في الدنيا اش كنديرو؟ كنمشيو لرب العالمين، كنوليو نصليو في الوقت، وكنوليو نديرو الصداقة، وكنوليو نديرو قيام الليل، ونقراو القران، فهمتي؟ هذيك الساعة الا كنتي تباقه راه غيصلح امره معاك، ما كنتيش تباقه راه عاق طروطار وما عندنا ما ندير الا انا نت. وبشر الزاني بخراب بيته ولو بعد حين، الله قالها، فهمتي؟ يعني واحد كيجي كيقول لك كمال باشا هو السبب في ارتفاع الطلاق، على انا قلت لك هز حجرك وبدا تدور به هاد العيالات، ها انت ما خليتي حتى وحده، ما درتيش معها الغلط، وجيتي انايا حيت مرتك ولات عندها واحد الفكرة قلتي لا راه كمال باشا، ياك اسيدي، وتلبس عا قرصونك مزيان وكمال باشا والله واخا يحيد حوايجو في الله يفتح حد ما غيديها فيه. على انت مرتك، لو انا نتحدى واحد متبعني، نتحدى اي واحد متبعني ومرته متبعاني وعقليتها قريبه لعقليتي، يسالها سؤال واحد، يقول لها هذا السيد واش متبع حيتاش كضحكي ولا حيتاش هذاك الشيء اللي كيقول ضارك. الا قالت لك كنضحك، الله يسر. قالت لك ضارك، قول لها شنو نقد ندير انا باش ما تبقايش كتحسي بهاد الاضرار، وغتقول لك. وانا وصلت لك الفكره، ونتحداك طرح على مرتك هاد السؤال، طرح عليها، فهمتي؟ طرح عليها، قول لها علاش، اشنو الفرق اللي اشنو كيقول هذا انا ما كنديروش. يلا انت متتبعه ديال هذا الانسان، اشنو كيقول انا ما كنديروش. ما يقدش، والله ما يقد بالرب، والله لا قد. انت واش مسطيه؟ حتى حنا باقيين واصلين في بيجامه ديال العيد. حيت دابا شنو نقول لك واحد القضيه، وعلى نيتكم ترزقون. شي انا عندي اليقين بالله سبحانه وتعالى، عندي اليقين بانني انا الا بغيت شي حاجة لولادي فيها الخير كيرزقني بها الله. ما يمكنش على انني انا كنتمنى على ان ولدي يقرا في واحد المدرسة، ولا ان مرتي تلبس واحد الحاجه، ولا تسافر واحد البلاصة، وربي ما غيكونش رحيم ويلبي لي الرغبة ديالي مادام فيها خير لعائلتي ولوليداتي. علاش نتوما كتخافوا؟ علاش؟ حتى كيتحارب مع مرتو بحال ما عرفت بعاش كيتحارب. في خبارك واحد المجموعة لو كانوا يديروا هاد النباهه وهاد الحرب في شي حاجة تزيد من قيمتهم في المجتمع، عرفتي فين وصلوا؟ مخلين المدير ديالهم كيسرولهم، ومخلين الامور غاده اخرى كما هي، ومرتو ماضي معاه من 9 جوية. مرتو عرفتي شنقول لك، مخدم مع الماطر ب7، تشاور مع امه ومع صاحبه ومع صاحبته ومع الراجل الكبير اللي كان عندهم في الدرب، بربعه كيتشاور على اساس شنو يلقى حل مع مرتو. مرتو كون مشى لعب لها بشعرها كره نعست ليه في يدو، كون لعب لها بشعرها نعس ليه في يدو، مرجعه غوله يا حتى حاجة ما كاينه. عارف ان المراة العاطفة وعارف ومع ذلك ما كاين حتى حاجة. حول ولا قوة الا بالله. ثاني تعليق واحد برك عليا، كملوا لي 1000 abonnés، كملوا لي 1000 abonnés. تي حطي التليفون قدامك وقولي شي حاجة اللي عارفه ان تقدي تصيبي بها الهدف وغتوصلي ل 20 K ماشي 1000. فين كان عندك المشكل؟ ها واخا نقول لك واحد القضية، انا ضد، حيت انا ماشي من داك النوع اللي قلت لهم وصلوني 1000 abonnés، ياك؟ انا ضد هاد الفكرة. علاش؟ حيت اللي نعطيه حجره عاد باش يضرب بها ما يضربش، اللي يضرب يضرب من الاول. شي نوصلوك انت ل 20 K وما غيشوفك حتى حد. علاش؟ حيت دايرة ارتباط بانك لا بغيتي توصلي للهدف ديالك خاص يكون سبب بشري. السبب هو الله. ديري يقينك بالله سبحانه وتعالى وخدمي 3 الفيديوهات في النهار توصلي ل 1000 K. 3 الفيديوهات في النهار لمدة شهر، الا ما وصلتيش ل 1000 K راه جميني. ما تقديش ديري 3 الفيديوهات في النهار. علاش؟ حيت راه جميني قلت لك 3 الفيديوهات، ولا رجعتو انا للفيديوهات اللي قبل غتلقاوني كنلوح 3 الفيديوهات في النهار. فهمت؟ قبل على اين استمرارية هي اللي كتخلي لك المشاهدة، انك كتبان ديما، بغض النظر انك واش كتصيب ولا تخيب، خاصك تصيب. الذكاء ولا بد منه، فهمتي؟ ولكن شوف، رسم هدف صاحبي، رسم هدف غتوصل لداك الشيء اللي بغيتي. طيب تعالى يا الغزال الشمالي، احسن بابا في العالم. والله الا انتم اللي احسن بناتي في العالم، احسن متتبعين في العالم. كمال مليت من راجلي، وراه 90% ديال العيالات مالين من رجالتهم. عاد صحابي دابا راه هادي اللي عندي انا اللي سولتها تقول لك طلع لي كمال في الراس ديالي، فهمتي؟ على دابا كتصحابي انت الحياة الزوجية فيها شي حاجة وراه فيها عقص ونكس وفرح راه عادي ديال الحياة الزوجية. وراه الحلال صعيب في كل شيء، لا في فلوس ولا في خدمته لا في وراه كون كنا حنا دابا مع الدريات كره 16 وحده، فهمتي؟ كره التليفون كيغوت في الصباح وفي الليل، ولكن حرام ال bilan عند الله، فهمتي؟ غيجيك شي ابتلاء عظيم. الحلال هكا داير، الحلال صعيب، حلال ماشي اي واحد يقد يكمل، راه حيت حنا في دنيا والمغريات كثيرة والابتلاءات عظيمة، فهمتي؟ انت كتجي كتقول لي انا مع راجلي مليت، وسيري تخدمي، سيري تخدمي. سيري اللي كتصحاب راسها على ان الراجل غيخليها ما تملش، مريضه في راسها، حيت نعطيك ملياردير ويخليك تملي، ما يساليش لك، ما يساليش لك، ما كاينش. هو في الشركة الفلان فلانيه، هو هادي، هو في لقاء عمل، هو في صاحبته، الا ما كنتي غيبقى معاك انت مريضه، انت راه تزاد فلوسه تزاد شهوته. ترى شوفي ملي نقول لك انا شي حاجة عمري قلبك بالله، بغيتي تحيدي الملل خدمي، يا خدمي في دارك، يا سيري تريني. وترى كريستيانو ما مساليش لمرتو، عنده العالم كامل، ومشات كتريني ومشات كدير حتى هي لقاءات ومشات كدير ماركة ديالها، بغات تشغل راسها. وكون مقابله كريستيانو رونالدو، كره تلاحت من الشرجم، كره جاية اكتئاب، عم سالي له هو يا l'entraînement يا كره يا هنا يا هنا، فهمتيني؟ خرجوا من هذيك العقص ديال راه حازمة راسك بزيف حياتي وكتسناي في الراجل غيفرحك، وحتى الراجل راه ما قادش يفرح حتى راسو، راه نعاود لك تبكي، فهمتي؟ راه الضغوطات ديال الحياة ما خلاتش الخاطر لينا حنا. الشيعة انا باش نمشي نحسن ما باغيش نمشي نحسن، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ فهمتيني واش دقتيني ولا لا؟ يعني انا كنحطك في الاتجاه اللي غيخليك ما غلطاش في راجلك. دابا انت غتكرهي راجلك مع انه هو ما عندوش الذنب في هذاك الاحساس ديالك، والله ما عنده الذنب. راه انت الفكرة ديالك على انه هو مصدر سعادتك، وراه ماشي مصدر السعادة ديالك. حنا غنكملوا حياتنا مع ناس اصلا ما كاملينش، حيتاش الكمال لله، انت فيك عيوب وهو فيه عيوب، ياك؟ حنا حنحاولوا نساعدوا راسنا. قديتي طيحي مع واحد الراجل ولا قديتي طيح مع واحد المراة عندها مجال انها تساير الامور الزوجية وعارفه ومتاكده على ان الحلال صعيب، راه غتكملوه. من كنتي ما كتصحابي ان الزواج ولا ان ما فيهاش مشاكل، راه اختي حمدي الله وشكري. شنو نقول لكم واحد ال message المعشره النساء والمعشره الرجال ومعشره الازواج، تصنتي ليا قسما بالله والذي لا رب سواه، الا كنتو بصحيحتكم انتيا وياه حمد الله وشكره، شتي الابتلاءات كلها قادين تجاوزوها. تخاصمتو تصاحب يرجع، تفقرتو تغناو، الصحة ملي كتقلال الصحة ديال واحد فيكم تما تفرجي المعلم، تما غتحسي أن الحياة الزوجية عقص. صحتكم باقا كنقول لك كلشي غيجي. الله يسهل عليكم. كمال مليت من راجل هو عايش برا ودفع ليا الوراقيه زيدي، ولكن ما بقاش داك الشغل اللي كان في الاول، هذاك الشغف، هاي ما بقيتش حملته، هاي على الشغف، هاي ما بقيتش حملته. وزيدوا معاك دابا هادي شنو طاري لها؟ قول لي شنو طاري لها، نعرفكم واحد نقول لك هادي اشنو طاري لها، ما بقيتش شوف بغض النظر انه مسافر الشغف، هادي اشنو؟ قولوا لي. لا ماشي ما خداماش. مع الماجدتي هاي بي هادي عمتي صافي ما بقيتش حملتو. هاي تاش من الفراغ كاين لا دايرة عندها ما مسالياش هادي اصلا، هادي ما مدياش نعاسه. شتي هادي ونبصم عليها بالعشرة. شتي ملي كيوصل المراة لهاد ال niveau ديال انها تقول لك ما بقيتش حاملاك، كاين البديل المعلم صافي سالينا. لا تقول لي الراجل اللي كيسمع هاد الكلمة من مرته راه خاصو يجلس ويتصنت لها مزيانه، راه هناك مشكل. هاي ايوا علاش دابا واحد المجموعة ديال الرجال اللي كيكونوا عايشين في اوروبا مثلا وعيالاتهم هنا كيحرصوا على انهم يسكنوا مع والديهم، يسكنوا يخليهم في ديورهم، فهمتي؟ حيت عارف شنو كاين. هما عندهم نقطة ضعف ان مرتك تقد ضعف لشي حد، علاش كيخليها حدا مو، كيقول لها بقاي حدا مي تنجي، فهمتي؟ مشكلة كبيرة هادي، هذا كارثة، فهمتي؟ وكارثة. ونوريك عاوتاني دابا انت نقول لك واحد القضية. شو التصويره ديالك هادي، هذيك التصويره ديالك دابا، هذه التصويره في التيك توك ديالك تي، وكتقولي والله ما فيا، ها ما والله ما كنخرج. تي ما كتخرجيش تي دابا، ديك التصويرتك تي تقولي انا تي ما كتخرجيش. هو ما عرفت، هو ما عرفت، فهمت؟ انا ما عرفت والله اختي. الله يهديك اختي، والله يهديك، والله يهديك. وانت تقولي لي انت واش هذيك التصويره ديالك؟ هذيك التصويره ديالك انت عندك علاقة تقولي لي انا تي كاع تي ديك الدرجة بحال ما هكا. تيبين عليك دابا العقص، والله الا باين عليك تي اسعد انسانه في العالم في هذيك التصويره، والله الا فرحانة وما خاصك حتى خير. والانسانه ملي كتكون كتصور بحال ما هكا ومهليه في راسها بحال ما هكا، باقي الشعور ديالها خدام تجاه انسان. والله كنتي بوحدك ولا حاسه بالوحدانية، ما عندك الوقت ديري تصويره بحال هادي بالرب. يلا عم ساليه تي تصوري بحال ما هكاك، لمن غتقولي لي لمن؟ كون راك حازمة في حياتي وناعسه كاع كتفرجي في كمال باشا وتي مغوشه، الضحكة ما تجيك تال. واش تجي تقول لي ترى انا حافظك؟ ما شتي مسطيت انا، جيت وسيطرت وغيرت، عجيت وخليت 3300 كتفرج فيا. حوانا انا فاهمها، ما تصدعيش راسك معايا، راه قلت لك ماشي انا كنفتخر براسي، ما تصدعيش راسك معايا. نقول لك انا جديد والله تا هاي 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 خانها.